قاعدة التكامل هي أول قاعدة بتعلمها الواحد لحتى يبلش يشكل جملة ألمانية صحيحة. مكونات الجملة الألمانية هي فاعل وفعل، بس صار عندي فاعل وفعل صار عندي جملة ألمانية. أما باقي الشغلات وباقي التفاصيل مثل إمتى قمت أنا بالفعل، كيفية قيامي بالفعل، شو السبب اللي خلاني أقوم بالفعل، وين قمت بالفعل، هي هي قاعدة التكامل، TKML. خلينا نتعرف عليها ونشوف من وين اجوا هدول الأحرف. T جاي من كلمة temporal يعني زمني، يعني الوقت اللي أنا قمت فيه بالفعل، إذا أنا بسأل عنه بمتى. K هي kausal يعني سببي، شو السبب اللي خلاني أقوم بالفعل، وبسأل عن السبب بلماذا. M معناها modal يعني كيفي، كيف، كيفية قيامي أنا بالفعل، وبسأل عنها بكيف. أما L فهي lokal معناها موقعي أو مكاني، يعني شو المكان اللي كنت أنا متواجد فيه وقت اللي قمت بالفعل، أو لوين أنا رايح، يعني أين أو إلى أين، فبسأل عنها بأين أو إلى أين. إذا TKML هي نفسها متى، لماذا، كيف، وأين. متى، لماذا، كيف، وأين. هذا هو الترتيب اللي لازم تتبعه لما تشكل جملة ألمانية. خلينا نشوف المثال الأول. المثال الأول عندي Hauptsatz. ميزات الجملة الأساسية أو ال Hauptsatz إنه بيجي أول شيء عندي الفاعل وبعدها بيجي الفعل مباشرة. بس صار عندي فاعل وفعل ich komme، ساعتها ببلش براعي هذا الترتيب. فجملة بتقول لك ich komme morgen wegen des Wetters gern zum Sport. يعني أنا آت غدا بسبب الطقس، الطقس لنفرض كان جميل، فأنا بسبب الطقس بدي أجي على الرياضة، فبقول ich komme morgen wegen des Wetters gern zum Sport. خلينا نطبق القاعدة أول شيء. Ich komme هي الجملة، هلأ ببلش متى أنا قادم؟ morgen، إذا الزمن هو غدا. شو السبب اللي خلاني اجي على الرياضة؟ wegen des Wetters، إذا بسبب الطقس أنا جاي على الرياضة، إذا هذا ال K kausal السبب. ثالث شغلة عندي هي ال modal، كيفية قيامي بالفعل. Ich komme gern، أنا قادم بكل سرور. إذا ثلاثة هي ال modal، كيفية قيامي بالفعل. أما آخر شيء فعندي lokal اللي هو المكان اللي أنا متواجد فيه أو اللي أنا رايح له. أنا لوين رايح بكرة بسبب الطقس؟ zum Sport، إلى الرياضة. الجملة الثانية اللي عندي هي Nebensatz، يعني الفعل بيجي فيها بنهاية الجملة، ولكن باقي الترتيب بيضل مثل ما هو. خلينا نشوف المثال. Ich melde mich، يعني أنا بخبرك أو بعطيك خبر بهالمعنى، weil ich heute wegen des Streiks verspätet zur Arbeit komme. قلنا إنه فعل kommen إجا بالنهاية، ولكن خلينا نشوف الترتيب إذا ضل هو ولا لا. Weil ich، أول شيء ببلش بقى بالزمن. Heute اليوم، لأنني اليوم، إذا متى؟ اليوم. Wegen des Streiks، لماذا أو شو السبب اللي خلاني أنا أجي متأخر؟ هو الإضراب، بسبب الإضراب. إذا ال kausal أو ال K عندي هي wegen des Wetters. ثالث شغلة عندي هي كيفية قيامي بالفعل، أنا آت متأخرا، إذا verspätet هي كيفية قيامي بالفعل، هي ال modal ال M. أما آخر شيء لوين أنا جاي، شو هو المكان اللي أنا رايح له؟ zur Arbeit، إذا هذا هو ال L ال lokal، وبالتالي كان الترتيب نفسه ذاته وما اختلف.